حضرة جبرائيل عليه السلام كان له حادثة سرعة غريبة. سأل النبي الكريم صلى الله عليه وسلم مرة جبرائيل عليه السلام: يا جبرائيل، هل سبق لك أن نزلت من السماء بسرعة كبيرة وعلى الفور إلى الأرض؟ فأجاب جبرائيل عليه السلام: نعم يا رسول الله، لقد حدث ذلك 4 مرات حيث نزلت بسرعة كبيرة إلى الأرض. فسأل النبي الكريم صلى الله عليه وسلم: وفي أي مناسبات كانت تلك 4 مرات؟ فقال جبرائيل عليه السلام: الأول عندما ألقي إبراهيم عليه السلام في النار، كانت تحت عرش الله، وأمرني الله أن أصل إلى خليل قبل أن تصل النار إليه، فنزلت بسرعة كبيرة ووصلت إلى خليل عليه السلام. الثاني عندما وضعت السكين على رقبة إسماعيل عليه السلام، أمرني الله أن أنزل إلى الأرض قبل أن تستخدم السكين وأمنع السكين من العمل، فنزلت إلى الأرض قبل أن تستخدم السكين ومنعتها من العمل. الثالث عندما ألقي يوسف عليه السلام في البئر، أمرني الله أن أصل إلى الأرض قبل أن يصل يوسف عليه السلام إلى قاع البئر، وأخرج حجرا من البئر وأجلس يوسف عليه للسلم عليه بسلم، فقمت بذلك. والرابع يا رسول الله، عندما شهد دندان المبارك من الكافرين، أمرني الله أن أنزل إلى الأرض بسرعة كبيرة ولا أترك دماءك المبارك تسقط على الأرض. قال لي الله: يا جبرائيل، إذا سقط دماء محبوبتي صلى الله عليه وسلم على الأرض، فلن ينمو أي نبات على الأرض حتى يوم القيامة. فنزلت بسرعة كبيرة إلى الأرض وأخذت دماءك المبارك في يدي روح البن. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في قناتنا لمزيد من المحتوى الإسلامي الملهم. دعمكم يساعدنا في تقديم فيديوهات قيمة لمجتمعنا.